بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء وإذا طلقتم النساء अभी हमजा भी पढ़े, उंगली रखिए ऊपर। फबलगन أجلهن فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن هنا करें هن أن ينكحن أن ينكحن أزواجهن जी अब इकट्ठा أن ينكحن أزواجهن يجي إذا تراضوا بينهم بالمعروف अब वक़फ़ करना है तो फ़ा की ज़ेर नहीं पढ़नी। बिलमारूफ अब इकट्ठा إذا تراضوا بينهم بالمعروف بينهم هذه ذلك يوعظ अब इकट्ठा ذلك يوعظ به ذلك يوعظ به من كان ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن फिर पढ़ते हैं मिनकुम युमिनु बिल्लाहि
منكم يؤمن بالله शाबाश अभी वल्यौमिल واليوم आखिरी الآخر अब वक़फ़ करना है वल्यौमिल आखिर واليوم الآخر منكم يؤمن بالله واليوم الآخر منكم يؤمن بالله واليوم الآخر शाबाश जी भाई ذلكم ذلكم أزكى لكم أزكى لكم ऊपर लफ्ज़ को देखा करें ذلكم أزكى لكم ذلكم أزكى لكم आपने ذلكم أزكى لكم وأطهر وأطهر अब वक़फ़ करेंगे वअطهر وأطهر अब इनको इकट्ठा करें ذلكم أزكى لكم وأطهر ذلكم أزهر नहीं गलत हो गया أزكى لكم ذلكم أزكى لكم أطهر وأضو بها وأطهر ذلكم أزكى لكم وأطهر ذلكم أزكى لكم وأطهر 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 والله والله يعلم يعلم والله يعلم والله يعلم وأنتم وأنتم والله يعلم وأنتم والله يعلم وأنتم لا تعلمون لا تعلمون अब आपने इकट्ठा पढ़ना है والله يعلم وأنتم لا تعلمون والله يعلم وأنتم لا تعلمون अब आप इकट्ठा पढ़े जी वल्लाह से पढ़े والله والله يعلم وأنتم وأنتم لا لا ألف لا تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والوالدات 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 يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة أن يتم الرعادة ये आपसे रضاعة आप पढ़ोगे أن يتم الرضاعة أن يتم الرضاعة
مكتب والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها वाओ पढ़िए क्या पढ़े لا تكلف نفس إلا وسعها لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار रा पढ़ना है इसे शादा ना पीछे मिलाना है لا تضار والدة بولدها بولدها ولا مولود له بولده لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك وعلى الوارث مثل ذلك وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما فإن أرادا فصالا عن تراض منهما فإن أراد गलती कर दिया أراد ألف أنا فإن أراد فصالا عن تراض منهما تراض منهما दिन दाल बन जाती है वो
وتشاور وتشاور فلا جناح عليهما أن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما أن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. अब आपने सांस पूरा करने के लिए भूनने और मत छोड़ दिए. إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم والذين يتوفون منكم ويذرون
ويذرون ويذرون أزواجا يتربصن أزواجا يتربصن بأنفسهن بأنفسهن أربعة أربعة ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا أشهر وعشرا أربعة أشهر وعشرا أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف अब इधर वक़फ़ करना है بالمعروف فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير والله بما تعملون خبير والله بما تعملون خبير हमने वल्लाह नाक में पढ़ा वल्लाहु والله بما تعملون خبير
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من पे गुना नहीं होगा من خطبة النساء أو أكننتم ये आपने खुतबत निसा मुझे अभी ख्याल है खितबत निसा खितबा पढ़ा था फी अनफुसिकुम वला जुनाह अलैकुम फीमा अर्रदतुम به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم جيم ولا جناح عليكم فيما عرفتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن आपने गलत पढ़ा वलाकिन ला ऐसे वलाकिन ला तुवाइदून फिर दो वाव को लंबा नहीं किया दो गलती नहीं समझ आई ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا
معروفا ولا تعزموا ولا تعزموا عقدة النكاح عقدة النكاح حتى حتى يبلغ الكتاب يبلغ الكتاب أجله أجله ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله أن الله يعلم ما في أنفسكم ما في أنفسكم فاحذروه فاحذروه واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم وقف करेंगे حليم واعلموا أن الله غفور حليم واعلموا أن الله غفور حليم